اسفه الشيرات على الانقطاع تاع الفيديو هذا، مواصلة للفيديو تاع الدرس الاول la coiffure 3D. Donc سمحوا لي. Donc شوفوا، نخدموا كيما les S. هذه ورقناها الاولى، راكم شفتوا كيف خدمناها. Donc راح ندير، شوفوا، نيسي غير كيما هكا بالمساسك، يعني نبيكيهم يعني عشوائيا ومن بعد نفيني. انا خاصني دروك نبيكي عشوائيا. المهم نشد هذه، نحوس نديرها، هذه نحوس نديرها طالعه bien. شوف شوف، هذه هنا شغل باه نديرها croisée. صبروا تشوفوا هكا ماش تبان مليحة. Donc كيف نديرها croisée؟ شفتوا هذيك البنات اللي بقات وحده بوحده، وحده اللي بقات مع ديك قسمناها على ثلاثة، وحده دخلناها مع هذوك زوج، وحده خليناها. شوفوا شعرها شوية خفيف. شغل essayez باه تخلو هاد الفتحة، يعني باه تجيكم croisée هكا وحده بوحده. ديروا S منا و S منا. شوفوا شيرات، صبروا تشوفوا الشعرة خفيفة. نحاول اني نفتحها باه هذه تاني ندير لها شيرات نسك نبيكيها ومن بعد نفورمي، ما نكسرش كاع راسي. بيكيها هنايا وراني ندير في la coiffure 3D تاعي في التوريق. شوف، وحده. نشوفوا كان يطلع، بصح يكونوا متساويين les fils. شوف، ومع التمرين تولوا فنانات فيهم، تولوا يعني ما شاء الله عليكم. اسفه على الانقطاع البنات. Donc كيما قلت لكم تكملوا في ال croisée كيما هكا. ها هو ليكم التوريق، يعني عينكم ميزانكم. ها نتوما تزيدوا تورقوا. ها راني نشد غير بالمساسيك باش ما نفتح، باش ما نهبطهمش. راكم تشوفوا، ها عينكم ميزانكم. كي تجبدوا جبدوا بشوية باش ما يخرجوا لكمش هذوك les mèches. En même temps ها نزيدوا هذه هنايا. راكم تشوفوا البنات، ها تشوفوا كي تورقت. دروك ندورو à peine، دوك نزيدو نورقو هذه كيما ورقنا هذيك ثاني. هذه تهبط malgré قصيرة، mais دوك نصيب لكم حل كيفاش تكروازو هذه مع هذه. Donc ها هي ليكم هذه sans laque، يعني كون جات la laque ما نحكي لكمش. تفيكسو هذه اللي حوسوا يتعلموا، خاصكم تتمرنوا باش ما تفيكسوش وتولوا تحلوا وتقولوا غلطوا، parce que تولوا تكرهوا. على بالكم كي يصرى لكم الاخطاء تولوا نتوما تكرهوا الخدمة تاعكم. Donc شوف، ها وني في شحال البوبيه ديما حطيتها. شوف شوف، ها croisée. Donc صبروا البنات، هذه خاصها تكون كيما هكا وحدها وهذه وحدها هكا très bien. Parce que هذه البنات هذه تجي هنا بلاصتها هنا très bien كيما هكا، باش تبقى لنا هاد الحفرة هنايا باه تجي ال croisée باين، ماشي حفره يعني دائرة صغيرة. Donc شوفوا البنات، هذه من بعد هنا نديرو فيها اكسسوار. شوفوا تشوفوا كي ورقنا، كملوا التوريق نفس الشيء نفس الشيء. ها هو ليكم المساسيك هما اللي يخدموا كاع، ما تكسروش ريسانكم نتوما، صباعكم يديروا الشكل والمساك هو اللي يشد لك. من بعد laquer و fini. نوريكم عفسه كيفاه تفينو، يعني السر تاع باه دوك les mèches وما تجيكمش هكا ماشي شابه. نوريكم كيفاه تليسوهم من بعد هاد les feuilles، كيفاه تليسوهم بال lisseur، يعني مور اللي تنشف la laque باه يجوكم مورقين مليح مليح ويعطوكم نتيجة مبهرة يا الشيرات. Donc هذه normalement تجي bien هكا طالعه mais قصيرة، بصح دوك نفهمكم كيفاه نجيب من l'autre côté ونكروازيها ونخدمها لكم شابه، غير ما تخافوش. Donc toujours الشعرة تكون سالكة، les filles تكون الشعرة سالكة. معليش هذه هنا شدها هكا كي جبدتها بالمساك، كي تسلكو سلكو بالحنانه بشوية على الشعرة. شوفوا البنات، la même chose، شفتوا كيما خدمتو système تاع les S، هذه كتحصلت لي من تحت. Donc مساسيك. Donc شوفوا نعاود نسلك يعني باش تخرج لي نات. شوفوا ورقوا غير بشوية تخافوش، نشوفوا. Donc شندير البنات؟ ندير وحده هنا، ن piquer المساسك اثنان، يعني normal piquوهم ومن بعد finو عينيكم هما اللي يوريكم la finition. Donc هذه هنايا ن essayer نخليها شغل ما عنديش كيفاه نورقها، شعر ال poupée قصير في ال devant، mais يكون فاهمين presque le principe شيرات، يعني المهم ال principe راكم عارفينه صح. في le principe هاي الشعرة مورقه مليح مليح، malgré شوفوا الشعرة خفيفة mais ورقتها، درت لها une forme وورقتها. و la laque هي اللي تنحي لكم هاد les mèches كاع. كان الا كان كيما نقولوا الشعر تاع les pointes التحتاني ماشي شباب، la laque و lisseur. Donc شندير les filles؟ نكمل. شوفوا شفتوا التوريق. هذه خصها نشدها مليح parce que باش ما تميليش. نتوما تتحكموا، نتوما اللي تتحكموا في الشعر كيما تحبوا. شوف شوف شفتوا على قلت لكم ما تزيروش les pinces باه تقدروا تتحكموا. باه يبان لكم التوريق. هذاك توريق normal، ما درناش la laque، يعني كي تكون la laque ولا finition بال lisseur حاجة واحدة اخرى les filles. وكي يكون الشعر bien gaufré ثاني تخرج لكم النتيجة يعني ما شاء الله. انا هذه مش عجبتني parce que الشعر ما ال vide، يعني شغل les pointes تاع ال poupée، ما تقولوش باللي هي ما خدمتهاش. دوك نوريكم presque كيف راهي les filles. دقيقة شوفوا راني جايتكم de loin باه تشوفوها. شوفوا هذيك منا، شوفوا هذيك منا، هذيك منا، ودوك نكمل لكم le reste. اصبروا عليا نكمل لكم واش بقى. رايحة ندور لكم poupée، mais هادو تفكروا بلي les pointes normalement كون جا شعر طويل نكملها، mais راح ندير les filles. Donc انا راح الشعر اللي بقى هذا، صبروا ندور لكم ال poupée، هذا اللي بقى شندير له les filles. فيتيت c'est bon c'est bon، دوروها على الشعرة وخزنوها لهنايا bien لداخل، sinon زيدوها une pince هنايا sec هكا. هنايا هذه تتورق هكا، كل وحده وحده، هذه وحدها وهذيك وحدها. هاوليكم التوريق يعني واضح، يعني مليح مليح، كل وحده وحدها. دوكا اش نديرو؟ نروحو لل côté هذا. دقيقة ن placer la poupée. يا اخي كملنا le côté الاخر، ها هو ليكم ال côté الاخر كنتو تشوفوا فيه في المراية شيرات، راه croisé راه bien. هذه راهي بلا la laque، راهي مشنتفه، راهي مبهدله وما كثرتش la laque هذيك اللي تبريه. Donc شنديرو شيرات؟ Croisé la même chose. شفتو on dirait ضفيرة، شفتو ضفيرة وحده بوحده. شوف ها شندير، شوفوا البنات مساسين راهم غير يطيحوا. شوفوا نحط هادي اول حاجة. نورق عادي ما نخافش. نشوفوا ال feuilletage les filles، يعني هذاك نورق غير بشوية وماهيش bien gaufrée. كون تجي bien gaufrée تكون ال gaufré طالع فيها مليح. البنات ما تامنوش عقلكم، ال feuilletage كيجيكم مشباب. Donc شنو راح نديرو les filles؟ كنت قادرة نكمل هذه ن croiserها مع هذه، mais انا شنو راح ندير؟ نجيب هذه هكا simple، mais نكمل ال feuilletage نكملها لتحت. ها هو ليكم، ها هو ليكم، ها هو ليكم. درت غير ثلاثة ما بغيتش نكثر. وهذه ثاني نفس الشيء، دوك تشوفوا كيف تجيبوها منا croisé. شوفوا المساك الا تعرفوا كيف تحكموه، شوفوا ديروا لها هاك. هذه غادي نخبو بها هاد le défaut هنايا. شوفوا وديك دوك les chutes اللي بقاو تحت قادرين نخدموا بهم une fleur. دوك نوريكم شا ديروا. بصح البنات هذه خاصها تكون هاك bien. صبروا تشوفوا، نحي هذه من بعد نعاود نفينيها. donc نتوما تحكموا في الشعر، شعره نديروها. شوفوا التوريق، راكم تعرفوا التوريق دروك. خصنا نجيبو الباطا تاع المساسك. هذا سموه تمرن، ندير روحي باللي هذا وين بديت نتعلم وراني نتمرن، يعني تلميذه جديدة في مجال ال coiffure 3D. دوكا البنات شندير؟ نفيكسي غاية، fixer bien. هذه اللي بقات هنا قادرين انا اش راح ندير بها؟ دوك نقول لكم. شوفوا ندير لها هكا، كروازيها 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 كروازيها، ولا نديرها طفيره اساسا. الطفيره هادي اش ندير لها؟ لافي شوف شوف نورق منها، ها شوف. ولا احسن la laque اللي تبري باش لي في باه تجيكم يعني متستفه مليح مليح. اش راح ندير؟ هذا على سبيل المثال. شوف شوف يعني تجيكم هكا une fleur صغيرة جميلة. شوفوا واش ندير، راح نفيكسي وحده نحطها هنا. شوفوا الا كي نهار اللي تفيكسو تعرفوا بلي المساك ما يتنحاش، الا تكونوا شاطرات شغل تخيطوا باه les défauts ما يبانوش. انا غادي ندير هذا هاك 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 ونخليها هنايا. هاي ليكم قادرين تزيدوا تورقوها كي يكون la laque تورقوها وتيبسوها تتفتح. انا درتها لكم غير هكا، يعني ما فينيتهاش حتى التماكينه مبدئيا باه نوريها لكم. donc très bien، راني كملت لكم le chignon 3D. كي تكملوا تحسوا داك التوريق تاعكم يعني مازال ما فيكسيتوش، خاصو بلي خاصو يزيد يتفيتا بلايص تريك تشوفوا تريماركو les défauts. اش ديروا؟ تروحوا كيما انا خاصني وحده، هيا نزيد وحده، ماشي نزيدها طار لي المساك قبيلة وجبدتها كي كنت نخدم. très bien، هادو تاني طار لي منهم مساسيك. ها هي صافي. قادرين دوك ديروا la laque كي تكملوا الزبونه وتبداو تفيكسو. دوك نوريكم كيفاه. donc شندير انايا؟ هاني ورقت، ها هي la poupée. دوك نرفدها ونوريكم le chignon كي راهو داير. شوفوا منا لهنا، صبروا هادو هنا راه فيهم les défauts، جبدوا لي mais معليش طاحوا لي المساسيك aussi. دقيقة البنات خاصني نخدم خدمة نظيفة، الصبر. تشوفوا اش راح ندير. هذه ما زيرتهاش هنايا قبيلة شعره، سموني نلويها هنايا في المساك وندخلها هنايا حشوه نحشيها لداخل. يعني صبروا هنايا هادو المساسك طاحوا لي كامل في الارض، علاه ما يبان لكمش ال feuilletage كم يكونوش المساسك هما اللي يشدوا لكم الشعر حتى تنشف. راكم تشوفوا كي راهم يطيحوا، هذه المشكلة تاعهم كي راهم يطيحوا. معليش انا ما غاديش نكثر عليها parce que انا ما عنديش فاش نفيكسي المساك، نعيا ندير في المساسك mais يطيروا. donc ها ال feuilletage هذا يجي normalement feuilleté comme ça، هادو comme ça. اصبروا نحيكم، ها شوفوا كاع تقابلكم، ها زيدوا feuilleter. نوريكم la poupée كيف دايرة ونوريكم كيف تفيكسوه. شوفوا ها هي ليكم la coiffure البنات، راكم تشوفوا فيها. صبروا نجيكم منا، شوفوا poupée كي راها. شوفوا البنات، sinon نحطها هنايا ونبدا ندور فيها. اصبر، ها هي ليكم la coiffure. شوفوا في المراية de préférence، كما تشوفوا كي هي مورقه في المراية. شوفوا دوك نزيد نوريكم باش تشوفوا النتيجة. النهائيه. راني خايفة طير لي من ال support يا البنات ونتبهدل قدامكم. طارت. ها هي لكم البنات، عاودت فيكسيت le support. سمحوا لي، يعني راني مبتدئة في الصوالح، يا jamais صورت و jamais خدمت، باه نوريكم يعني à peu près كيف خرجت، يعني بلا مانيش مقوفريتها مليح، مانيش مخدومة بال gaufrier bien، وبلا la laque، ما فيكسيتش بلا laque. اصبروا نحاول اني ندور لكم la poupée باه تشوفوا. Normalement راهي تبان. درت لكم د الورده sur côté وماهيش bien finie la fleur. كاين بزاف les types تاع les fleurs غادي نعلمهم لكم. ها المساسي كيطيحوا. J'espère شفتوها bien les filles. نزيد نوريها لكم منا à peu près باه تشوفوها في étage في المراية. شوفوا les filles، شوفوا البنات à peu près à peu près. ها هي ليكم la coiffure 3D الاولى. ودوك نوريكم كيفاه تفيكسوها بلا laque. شوفوا البنات شديروا دقيقة نحمي ال lisseur ونوريكم. كيما انا عندي هاد ال lisseur تاع 100,000، ما عندي ما ندير به كاع، الا تحرق بلا laque يعني ما يهمنيش، ماشي حاجة. هذا تفينو به. دوك نوريكم كيفاه تفينو شيرات. Donc اول حاجة اش راح ديروا la laque تخلوها تيبس. كي تيبس la laque تيبس، ماشي تروحوا تحطوا ال lisseur على la laque وهي ما يفسدش، sinon يبسوها.